صباح الخير الحبات الغالية تاعي، واش راكم، واش حوالكم، واش ديروا؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. يا الحبات الغاليات، اليوم رايحة نروح خلاصة العطلة، قعدت 11 يوم يعني، واليوم وصل النهار اللي رايحة نروح فيه. هنا راهي الساعة 6 الصباح، بكري بكري، راهم كامل راقدين. واش نقولكم، وانا نسمع في الصوت تاع الفراخ يصفروا، يعني واحد الصوت يعني يهبل يهبل على صباح ربي. كما راكم تشوفوا الحبات الغاليات، لازم اليوم نوض بكري باه نهيي روحي، عندي اشغال بزاف نديرها، تبعوها في الفيديو. نبدا الساعة نطبق القش، نوضت الاولاد، نوضتهم الصباح بكري. هاكم تشوفوا رد الحوايج تاعي اللي هنا اللي نفرشهم ونغطيهم. عند ما كي نجينا ولاتي نرقدوا في ال chambre هذه، على خاطر اختي مسكينه عندها ولاتها مرض، يباتوا يبكيو ونوليو حنا نرقدوا في ال chambre هذه انا والولاد. رديت الزوار، رديت المخاد، كيما على بالكم لازم نرد كل شيء في بلاصتو باه المرة الجاية كي نرجع نلقى كل شيء مرتب. اما مسكينه غلبت، ما تقدرش تخدم، ماشي كي لازم نخلي كل شيء مبربش ونخلي، لازم كل شيء نعدلو. كما راكم تشوفوا المخاد هادو دارتهم ماما لينا حنا كي نروحو نديروهم عند ريوسنا، هاني رديتهم لهنا. وعندها ما ثاني مخاد كما راكم تشوفوا، يعني ما شاء الله عندها، يعني واش نقول لكم، ما تشتي المخاد هذو تاع الصوف، واش نقول لكم، يهبلوا يهبلوا، هذو دارتهم جدد. وما تموت على المخاد، تموت على المطارح، تموت على الحوايج هذو، كيما على بالكم لازمين في هذه الحياة نتاعنا. وبغيت نجاوب واحد الاخت، واحد ال commentaire، قالت لي امك علاه ما تصدقش هذاك القش. يا اختي العزيزة، القش يتندار في الدار، يتندار لبنات الدار، لولاد الدار، الملمه، للعراس، للموت، هذا القش ما يتصدقش اكيد. وانتي راكي على بالك وراكي تكومونتي بالعاني. احنا عندنا الصداقة، نصدقوا قندوره جديدة، نصدقوا اتريكو جديد، المهم نصدقوا دراهم، نصدقوا ماكله، نصدقوا الحوايج اللي تصدقوا. اما مازال عندها ولادها يجيوها، ومازال عندها طفله مش مزوجه تزوجها، والموت اكيد لازم نديروا لها هاد الفراشات وهاد الغطاوات. هذو هما حنا الجزائريات وعلى بالك. هنا كما راكم تشوفوا الحبات الغاليات، اختي راهي نصبت، انا قفطت رديت كلشي لبلاصتو. اليوم الاخير اختي راهي نصبت، راح دير جاري بالدبشه. واش نقول لكم، النصيب تاعها يعني ما شاء الله روعه روعه الحبات الغاليات، ودارته باللحم. واش نقول لكم، يعني يدها بنينه تسخف. هي نصبت، هي مازال مش مروحة، هي مازال راهي قاعدة. انا اليوم رايحة نروح، درت الماء ندوش ونلبس شوية قندوره مليحة وننظفو. اي انسانه كي تجي تروح يا اخي تعدل روحها، تشور شعرها، تبهي روحها وتروح تروح. هذا السيروم البنات على شكل حليب، حليب يعني مائي، مليح على كيف الشعر البنات، كي ديري شعرك وتشوريه يجيك يهبل يهبل. جيت نكمل نعدل الفاليزه، نخمل الفاليزه تاعي. كيما على بالكم عندنا الاولاد نلبسوا لهم، نردوا نلبسوا، نخرجوا ونردوا. الفاليزه ما تقعدش حتى ولو حاولتي تطبقيها مرات ومرات. اليوم خلاص، اليوم رايحة نعدلها، لازم نستفها نعدلها باه ما تجيني معدوله وما يعني ما تجينيش معمره بزاف وتفلعص لي سانسور تاعها. لازم نستفها. والقش تاعي راه مغسول كيما راكم تشوفوا كامل، غسلته هذو باش كي نروح ندوش ولاتي هذا مكان ونلبس لهم يروحوا يقراو يلقاو واش يلبسوا. هكا انا دوما نهي اللبسه تاع ولاتي كي نقعد، كي نكون عند ما نلبس لهم ونغسل، نلبس لهم ونغسل باه كلشي تاعي يقعد نظيف. انا راني نتغدى في الجاري، واش نقول لكم، حار حار واحد الفلفل عند ما يشوي يا البنات خواتاتي، يشوي يشوي. وانا كي عاد دوشت وبرد الحال عليا، واش نقول لكم، الكوزينة تاع ما اكلاس. قلت لها انا نروح لل chambre حدا الفورنو ونتغدى. درت فيه شوية فلفل، واش نقول لكم، واحد الجاري واحد البنه مساميه الفورنو. اليوم راهي تصب النو يا البنات، صبت البارح في الليل وزادت تصبت اليوم، يعني واحد الجو يسخف يسخف، يعني الوقت ويجري. شنو نقول لكم، كملت غديت الحمد لله، بلاكات لي ريتاج شعري في ال chambre، وجيت لهنا رايحة نخبي les plaques هذا في الصالون على خاطر تاع مرت خويا مدتهولي نحطو في الصالون. تخافي اليدين تاع الولاد يهزوه يكسروه، ما تدري واش، المهم تخافي تهزي تكسروه خلاص، والحاجة كي تكون ماش تاعك تخافي اختي العزيزة. هذه النوعية تاع براون كان عندي يا البنات، شراتهولي ماما من قبل، عنده سنين وسنين كي خرجوا. هذه النوعية تسخف تسخف البنات، يعني ما شاء الله، يعني رخيصة البنات. اني كي شراتهولي امه الله اعلم ب180، وتاع اختي ب200 وواش، بصح تاعي جاي يسخف خير من تاع اختي. المهم الماركة هذه كنت تلقاوها لحد الان وتلقاوها. ها البنات انا كملت الصالون كما قلت لكم، واليوم راني مروحة الحبات الغالية تاعي، راني مع اما بغات تحكي معاكم شوية. امه مسكينه شوية تحشم واش نقول لكم، ويعني العربية تاعها واش نقول لكم، يعني مكان تهضر كلمات هكا برك ومع الحشماكم على بالكم الحبات الغالية تاعي. نخليكم مع اما. السلام عليكم البنات، واش راكم لاباس؟ هاي اللي من خصها تروح تعدل الصالو سيقيات سير ديال الماعن تعدل الحال تمرها تروح. ما تتكم تهديو البنات، واش حوالكم لاباس؟ هم يسمعوا لك، هم يسمعوا لك، يعني يتفرجوا كيف كيسمعوا الفيديو، اما يحكيوا وردوا لي في les commentaires. انت ادعو لك متين ديال الغرس الدراري تهون ان شاء الله ربك انت واش تيهونك انت واش الدراري ان شاء الله لاباس ان شاء الله. على بالك كانوا لي البنات اللي قلتوا لي كامل قولي لامك تدعي لنا بالذريه الصالحة. البنات اللي قلتوا لي كامل قولي لامك تدعي لنا بالذريه الصالحة ان شاء الله. راهي دعات لكم وراهي قالت لكم، دعت لكم شوية، قالت لكم ان شاء الله ربي يعمر حجركم كامل. كما قلت لكم البنات خواتاتي امه راهي تحشم، راني قاعدة معاها البنات خواتاتي في الصالون وراهي تدعي لكم. ادعي لهم اما directe، قولي لهم البنات ان شاء الله ربك انت تشري غالا ان شاء الله، الدراري تهون ان شاء الله، وربك انت يعاون ان شاء الله، وان شاء الله ربك انت يشد الدراري الصالحين ان شاء الله. ان شاء الله يا البنات بغيتو السكنة ان شاء الله ربي يعطيكم السكنة ان شاء الله، تسكنوا بلينا والخير ان شاء الله. ربي يفرج عليهم كامل، ربي يفرج عليكم كامل ان شاء الله. وما كاينه وحده قالت لي وليدي ما يهضرش عنده 6 سنين، قالت لي قولي لامك تدعي لي ان شاء الله يهضر. ان شاء الله يا بنتي وليدك عقون ان شاء الله ربي يسرح لسانه ان شاء الله بنتي، يهضر وليدك ويرتاح ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يرتاح ان شاء الله. هاي دعات لكم البنات خواتاتي، دعت لكم كامل وانا نقراها التعاليق وهي ترد عليكم. المهم هي دعت لكم البنات خواتاتي وما شوية تحشم المهم كما يقولوا دعوه الغريب، دعوه 40 غريب مستجابة. المهم هي دعت لكم وانا درت لكم برايكم، ان شاء الله تقبلوا الدعوة هذه، ان شاء الله يقبلها ربي، ومع السلامة. ها البنات انا كملت الصالون كما قلت لكم، واليوم راني مروحة الحبات الغالية تاعي، راني مع اما بغات تحكي معاكم شوية. امه مسكينه شوية تحشم واش نقول لكم، ويعني العربية تاعها واش نقول لكم، يعني مكان تهضر كلمات هكا برك ومع الحشماكم على بالكم الحبات الغالية تاعي. نخليكم مع اما. السلام عليكم البنات، واش راكم لاباس؟ هاي اللي من خصها تروح تعدل الصالون سيقيات سير ديال الماعن تعدل الحال تمرها تروح. ما تتكم تهديو البنات، واش حوالكم لاباس؟ هم يسمعوا لك، هم يسمعوا لك، يعني يتفرجوا كيف كيسمعوا الفيديو، اما يحكيوا وردوا لي في les commentaires. شافوا البنات الكسرة اللي دارتها ما واحد الكسرة الليلة دارت ما الكسرة، لاني انا رايحة نروح قلت لها ما نديروا الكسرة بالبن، قلت لي خلي الخبزة هنا، انا هنا بالتقشير واش نقول لكم تحطابونا في عين جسر بارد الحال واحد الجو. خلاص طلعوا طلع الحبات الغالية. هنا ما تضحك وبغات تهضر معاكم وحشمت، خرجت الفاليزه الريتاج باش تديهم لباباها، ورجعت نكمل نتعشى وقلت لها ما نتعشى ونروح. قعدت في عقلي، اتعشيت وكملت الحبات الغاليات، ومن بعد خرجت. ولات يهزوا الكسرة في يديهم ويتجاراو كي عاد شافوا باباهم. واش نقول لكم، هذا وليد خويا دار لي bye bye، قلت له مع السلامة. قلت لكم الاطفال كي يشوفوا باباهم ويجوا يخرجوا يجريوا. واش نقول لكم، كانت رحله رائعة رائعة. واش نقول لكم، يعني فوتنا ايامات روعه روعه. نتمنى حتى نتوما تكونوا فوتوا رحله مليحة. هنا الحبات الغاليات كما راكم تشوفوا الدخلة نتاع مروانه اوصلنا. يعني الانسان قد ما راح وقعد ما قعد، الوقت يخلص ويرجع للدار تاعو. علاه نقول لكم استمتعوا بالوقت تاعكم، حسوا بالراحة، حاولوا تخلقوا جو ليكم لانفسكم وين ما تروحوا. هنا دخلت الدار الحبات الغاليات، وين نبدا ندخل الكوزينة نفيريفي نفيزيتي كش ما داروا لي فيها، ما داروا لي والو الحمد لله. كل شيء كيما خليته نظيف، كل شيء مغسول، كل شيء مستف. tapis تاعي كيما حطيتها اي محطوطة، يعني السن تاعي اللي نصور بها راه محطوط، لبايت تاعي اللي غسلتهم وحطيتهم يقطروا قعدوا كيما راهم، والباب تاع الكوزينة تاع الحوش مسكر ما يدخل لا غبار لا والو، ما يعني كيما غسلتهم غير قرعه كازوز شربوا فيها. المهم الحمد لله كي لقيت الدنيا نظيفة. ومع السلامة يا حبيباتي يا غالياتي.